بالنسبة لنا في البدايات ما كناش بنهتم بقياسات جودة المية، ما كانش فيه، يعني كنا بنعتمد على الخبرة في التعامل مع المزرعة السمكية. يعني مثلا نقص الأكسجين، كنا بنلاحظ نقص الأكسجين بأن السمك بيرفع في الفجر. الأمونيا كنا بنعتمد على أن لون المية بيتغير أحيانا. كبريتيد الهيدروجين كنا بنقول أن في ريحة بتبان من المية. ما كناش بنهتم بالقياسات دي. البي اتش ما كناش بنهتم بيه، لأن طالما مفيش مشاكل بالنسبة للسمك، مفيش فقد، مفيش مشاكل بالنسبة لمعدلات النمو، ما كناش محتاجين بصراحة ان احنا نهتم بجودة المية ولا نهتم بالقياسات. لكن لما بدأ يحصل مشاكل بدأنا نهتم بجودة المية، بدأنا نهتم بإدارة جيدة للمية. الأعلاف كنا بنحط للأعلاف بصراحة بدون حساب في الأول. يعني العلف كان رخيص، ما كانش فيه أمراض، ما كانش فيه مشكلة بالنسبة للحمل البيولوجي اللي بتسببه كمية الأعلاف الزيادة في المية، لدرجة إن احنا كنا في البدايات بنقول للناس حط علف لدرجة الشبع، وقبل ما تعلف الصبح شوف العلف اتاكل ولا لا. لو العلف بقى فيه بواقي تاني يوم الصبح، لا، قلل كمية العلف. بعد كده بدأنا نحس ان لا، ده العلف بدأ اسعاره تزيد وبدأ يبقى فيه مشاكل في المية، لا، قبل المغرب ممكن تنزل تشوف العلف اتاكل ولا لا. لو العلف اتاكل يبقى كده تمام، لو ما اتاكلش يبقى مفروض تقلل كمية العلف. لا، النهاردة بدأنا بنلتزم بالمعدلات الاقتصادية للأعلاف اللي بتخلي السمك يستهلك العلف كله في خلال ربع ساعة أو تلت ساعة. ولو العلف فضل بعد التلت ساعة أو الربع ساعة دي يبقى العلف ده كتير. بدأنا نهتم جدا بجودة المية، بقياسات المية. فأنا شايف إن الاهتمام بجودة المية والإدارة الجيدة بجودة المية واستخدام أجهزة القياس بصفة عامة هتجنب المزارع مشاكل كبيرة قوي بسبب نقص المناعة وبسبب الفقد الكبير اللي بيحصل النهاردة بسبب أمراض الأسماك. لأننا كلنا عارفين، وزي ما أستاذنا الكبير بتاع أمراض الأسماك الدكتور محمد مرزوق ما دايما يكرر، إن الأسماك بتعيش في بركة ميكروبات، مش بتعيش بس في بركة مية. وإن ربنا سبحانه وتعالى حبل سمكة بجهاز مناعي عظيم جدا طالما السمكة ما بتتعرضش لضغط. لكن لما بتتعرض السمكة لضغط بسبب المشاكل الكبيرة اللي موجودة من سوء المية، بسبب زيادة الأمونيا، نقص الأكسجين، الحاجات دي كلها بتنقص المناعة بتاعة السمكة، وبتبقى في فرصة كبيرة جدا للميكروبات اللي عايشة مع السمكة طبيعي في بركة المية إن هي وتصيبها بأمراض خطيرة، لدرجة إن النهاردة نسبة الفقد في بعض المزارع أو في كتير من المزارع بتوصل ل 30 و40 و50 و60% من محصول المزرعة.